ازيكم يا حلوين؟ النهارده هنعمل مع بعض كفتة داوود باشا. هي بصراحة كانت عندي في الفريزر، والنهارده كان عندي مشاوير كتير، فقلت اطلعها واعملها. هقول لكم مقادير الكفتة في صندوق الوصف. اول حاجة حطيت شوية زيت ورحت محمرة الكفتة، ورحت جايبة حبايتين من البصل، حباية من البصل وحبايتين من الطماطم، عملتهم في المبشرة على ايدي. بعد ما الكفتة بتاعتي اتحمرت، رحت بالصوص بتاعها كده نازلة عليه بنص كوباية من المية. رحت نازلة بحبايتين الطماطم اللي بشرتهم والبصلاية ونص معلقة من الصلصة، وبقيت اقلب. ورحت حاطة كمان بعد ما الصلصة استوت معايا، حسيت ان هي محتاجة نص معلقة تاني من الصلصة، يبقى انا كده حطيت عليهم معلقة صلصة كاملة، وحطيت ملح وفلفل وشوية من الكركم. لو كان عندي كاري كنت حطيت، بس ما كانش عندي. بعد ما الصلصة بتاعتي كده استوت، هنبتدي نحط الكفتة في الصلصة. ودي وصفة سهلة جدا جدا ومش هتاخد منك وقت. والجميل ان هي اصلا كنت محضراها، يا دوبك بس نزلتها من الفريزر ورحت حطاها محمراها وحطاها في الصلصة. بجد وصفة حلوة وعايزاكم تجربوها، ومفيش اسهل من كده. ويلا باي باي.